مالك ياك لاباس؟ كنقلب على خدمة ويلا مخرج انايا وما عنديش expérience، كطلبوا l'expérience. صافي، هذا هو المشكل ديالك. ما عندك مناش تخاف، خليك معايا، نعطيك ثلاثة ديال ال tips اللي غيعاونوك باش دوز هاد la phase. كاملين بينا دوزنا هاد la phase اللي يلا خدينا الدبلوم، ما عندناش l'expérience وما عندنا حتى شي حاجة اللي نقدروا نهضروا فيها وسط من l'entretien، وكيتوجهوا لنا اسئله: هضرنا على les expériences ديالك، وما كنعرفوا ما نقولوا. انا هنايا باش نعطي لك الحل. الحل رقم واحد هو انك لا عندك شي عمل جمعوي، كنتي عضو في شي جمعية ولا كدير واحد الانشطة اجتماعية ولا في المجتمع المدني، هي مسالة ايجابية انك ت mentionner هم في ال CV وكيعاودوا les expériences professionnelles. هذا النوع من الاعمال كيخليك تبان ان عندك la capacité sociale اللي demandée في les entreprises، وكيبان انك تقدر تكون جزء من فريق ودير واحد العمل ديال team work. والحل الثاني والحل الاخير هو انك في بلاصة ما تقلب على خدمة directement، vaut mieux تقلب على واحد الفترة ديال التدريب ولا فترة ديال stage في une entreprise، que ce soit stage كان rémunéré ولا non rémunéré. l'essentiel في هذه الفترة وتجمع اكبر كم ممكن من المعلومات في ال domaine ديالك.